السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ عدت لكم من جديد. معكم كريمه ريان في لاشين ديالي كويزين كريمه ريان. اليوم ان شاء الله غادي نديروا شي حاجه حلوه، شي حاجه كتجي بارده، كتجي زوينه ومبسطه ان شاء الله. كنتمنى تنال الاعجاب ديالكم. غنديروا كيك بالليمون ولا كريم باتيسير. كنحتاجوا فيها 2 ديال البيضات، 7 المعالق ديال السنيده كبار، 7 المعالق ديال الزيت، 7 المعالق ديال الحليب، 10 المعالق ديال الدقيق، خماره وحده، كيس ديال الخميره، كيس ديال لافاني. بالنسبه للكاكاو كيبقى اختياري، اللي بغى يدير الكاكاو يديرو، اللي ما بغاش من الاحسن كتجي لاباط جينواز ديالها بيضاء. بالنسبه لي انا اليوم فضلت انني نديرها بالكاكاو. غندير 2 معالق كبار ديال الكاكاو في الجينواز. هادشي اللي غنحتاجو في الجينواز. غنحتاجو 2 البيضات، 7 المعالق ديال السنيده، 7 المعالق ديال الزيت، 7 المعالق ديال الحليب، 10 المعالق ديال الفورس، كيس ديال لافاني، كيس ديال الخميره، 2 المعالق كبار ديال الكاكاو. بالنسبه للطبقه الثانيه كنحتاجو فيها 4 المعالق ديال لا كريم باتيسير، كنحتاجو فيها 6 معالق ديال سنيده، كيس ديال لافاني، نصف اطره الحليب. اطره الحليب كناخذ منه 7 المعالق اللي درت في الجينواز. بالنسبه للطبقه الثالثه كنحتاجو فيها 4 فلون فاني، 4 المعالق السنيده، كيس ديال لافاني، كنحتاجو نصف لتر من عصير الليمون. بالنسبه للمول ديالنا كيف ما كتشوفوا كيبقى اختياري، اللي بغى يديرو كاري، اللي بغى يديرو اوفال، المهم كندهنوه بالزبده وكنرشوه بالدقيق. بسم الله، نبداو على بركه الله. كناخذوا 2 البيضات، كناخذوا السنيده 7 المعالق كيف ما قلت لكم، كنخدموهم مع بعضياتهم. كنزيدوا عليهم 7 المعالق ديال الزيت، كنزيدوا عليهم 7 المعالق ديال الحليب، حتى كيتجانس الخليط مع بعضو. كناخدو الفورس اللي ديجا قلت لكم 10 المعالق ديال الفورس كبار، كنزيدو عليه كيس من الخميره، وكنزيدو عليه 2 المعالق ديال الكاكاو ديجا مغربلين، وكنخلط المكونات مع بعضها بهذه الطريقه حتى كيتخلط لينا ويتجانس الكل. كيف ما كتشوفوا معانا حصلنا على كيك بهذه الطريقه. كنحصلوا على هذا الخليط بحال هكا، ودابا غادي نديروه في المول اللي غادي يطيب فيه. كيف ما كتشوفوا معنا الكيك ديالنا ها هو واجد. دابا غادي نديروه في الاناء. كيف ما كتشوفوا معنا الكيك ها هو حطيناه في المول اللي غادي يطيب فيه. غادي ندخلوه الفران. فين ما طاب غادي نحضروا لا كريم باتيسير ونحضروا الفلون اللي غيكون فوق لا كريم باتيسير، الطبقه الثانيه والطبقه الثالثه. البنات كيف ما كتشوفوا معايا رجعت معكم. الجينواز ديالنا وجدات، خرجناها من الفران. دابا غندوزو للمرحله الثانيه، غادي نوجدوا لا كريم باتيسير اللي غادي نحتاجو فوق الجينواز. كيف ما كتشوفوا معنا البنات خدينا الحليب ديالنا، غناخذوا لا كريم ديالنا
غنديروها في الحليب كيف ما قلت لكم 4 المعالق كبار ديال لا كريم باتيسير. نزيدو عليها 6 المعالق ديال سنيده كيف ما كتشوفوا معايا، شاسي ديال لافاني. غادي نحرك المكونات كامله ونديرها فوق البوطه. ملي تعقد لا كريم باتيسير ديالنا غادي نحطوها نخليوها فوق الجانواز. كيف ما كتشوفوا حنا حطينا لا كريم ديالنا فوق البوطه وحنا حاطينها فوق البوطه، كنبقاو نحركوا في لا كريم ديالنا باتجاه واحد، يعني ما كنغيروش الاتجاه في التحريك باش ما تكورش لينا لا كريم وباش تجينا رطبه. وفي نفس الوقت ملي نحسوا بها بدات كتعقد نبقاو كنحركوا بسرعه باش ما تكورش وباش ما تخسرش لينا. نرجع لكم من بعد ما تعقد ليا لا كريم ديالي ان شاء الله. كيف ما كتشوفوا معايا البنات لا كريم ديالنا بدات كتوجد كتعقد كيف ما قلت لكم. انا كنحرك فيها، ها هي كيف ما كتشوفوا معايا. ملي كتبدا دير هكا صافي تنحيدوها من فوق البوطه. كيف ما كتشوفوا معايا البنات لا كريم ديالنا ها هي موجوده، كنديروها فوق الجانواز اللي سبق لينا حضرنا. من بعد ما حضرنا لا كريم ديالنا كناخذوا الليمون ديجا معصور ومصفي، كناخذوا الفلون فاني، كناخذوا سنيده لافاني، كنديروا فلون فاني في الليمون ديالنا اللي ديجا عصرنا، كنزيدوا عليه سنيده وكنزيدوا لافاني شاسيه ديال لافاني. من بعد ما كيغلي لينا الليمون ديالنا كيف ما كتشوفوا كيولي بهذا الشكل، وحنا كنحركوه حتى كنحيدوه من فوق النار. بقاو معايا. البنات بعد ما وجد ليا الليمون ديالي، يعني الطبقه الثالثه ديال الكيك ديالنا، كنشدو هذا الليمون. ما خصناش نخويوه ديريكتومون فوق لا كريم باش ما تقبش لينا لا كريم. انا بالنسبه ليا كنفضل انني نبقى نخويه بشويه بشويه. كنهز الليمون ديالي هكا وكنبدا كنخوي فوق الطبقه ديال لا كريم، حيت الا خويناه فوق لا كريم ديريكت ما كتقبل لينا، ما كتبقى حتى شي معنى للكيك. كنبقاو غاديين بهذه الطريقه حتى نكملوا الليمون ديالنا فوق لا كريم بهذه الطريقه. وانا كنخوي وانا كملت الليمون ديالي. المهم حنا كملنا دابا الطبقه الثالثه ديال الكيك، غادي نخليوها تبرد. بعد ما تبرد الكيك ديالنا غادي نرجع باش نقدم لكم الشكل النهائي. غنخليوها تبرد. الوقيته اللي غنخليوها حنا تبرد غادي نوجدوا واحد العصير مرافق لهذا الكيك. بقاو معايا. كيف ما كتشوفوا اعزائي رجعت معكم من جديد باش نحضروا العصير اللي قلت لكم غنحضروا كمرافق لهذا الكيك اللي وجدت لكم اليوم. كيف ما كتعرفوا حتى شي حاجه ما كنبغيوها تضيع. بالنسبه لهذا الخوخ كيف ما كتشوفوا معايا طيب شويه، ولكن الخوخ كيف ما كتعرفوا ملي كيطيب كنبغيو نديروه في العصير، نستافدوا منه ما نخليوهش يضيع. عندي هنايا 2 خيزوات مسلوقين، مقطعين ومسلوقين وبالماء ديالهم نتوما غتلاحظوا معايا. عندي 3 ديال الخوخات مقطعين، انا خليتهم بالقشور ديالهم حيت القشور كيعطيو واحد المنظر واحد المذاق للعصير. عندي اطرو ديال عصير الليمون، عندي 2 دانون ديال المونك، وعندي 2 معالق ديال سنيده. كيف ما كتشوفوا غنبداو باش نحضروا العصير ديالنا. العصير كيجي زوين كيجي لذيذ في متناول الجميع. نديروا الخيزو اللي سبق لينا وسلقناه بالماء ديالو، 2 خيزوات كبار. انا نخدم بيدي. نديرو الخيزو نزيدو عليه الخوخ، نديرو دانون ديال المونك 2،
تشوفوا حتى شي حاجه باش نبغيوها تضيع، حيدوا القانون كامل. نزيدو سنيده، 2 المعالق ديال السنيده. بالنسبه للسنيده انا ديما كنقول لكم انا ما كنفضل انني ما نخدمش بالسنيده، ما كندير السنيده في السكر في العصير اللي كندير كامل. من الاحسن بلاش، انا كندير دابا سنيده غير باش البنات كيف ما كتشوفوا وصلنا لنهايه ديال الفيديو. وجدات الكيكه ديالنا وجد العصير ديالنا. كيف ما كتشوفوا الكيك ها الشكل النهائي ديالها كيف كتجي رائعه. بالنسبه لهاد الكيك طلبوها ليا بزاف ديال البنات. بالنسبه لهاد الكيك طلبوها ليا بزاف ديال البنات، داكشي علاش قلت نحطها لكم في القناه ديالي. كتجي رائعه ما كتخطانيش في المنزل ديالي. العصير حتى هو في متناول الجميع، كيجي زوين بزاف بصحتكم وبراحتكم. وكنتمنى يعجبكم الفيديو، وما تنساوش التعليقات ديالكم ولي جيم. وشكرا لكم بزاف، الله يخطيكم.